اليوم ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي يكون عندنا الدرس ديالنا على لا كويس دو بلوك. كنسمعوا الكويس، كنسمعوا لا كويس، وكنسمعوا كاراريير، وكنسمعوا لا كلوب، وكنسمعوا لا تيوي. شنو هو الفرق بيناتهم؟ ملي كيكون عندنا الرجله صحيحه بالقاطنه ديالها كما كنقولوا باللغه ديال الجزاله، كتكون عندنا بالقاطنه ديالها كتسمى كاراريير، يعني الربع الخلفي نتاع العجل، الربع الخلفي تاع العجل. وعنده سميه اخرى كاراريير، اولا كنقولها ارتيويت، يعني اريير زائد القاطنه اللي فيها ويكول، لو تخان افيك ويكول. دابا اليوم ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي يكون عندنا لا فورماسيون ديالنا لا كويس، ماشي كاراريير ماشي ارتيويت، وانما كويس افيك هونش، كتسمى بي سي يو اش، يعني بول كويس افيك هونش. اليوم ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي نشوفوا كيفاش كنديزوسيوها بالسميه ديال لي زارتيكل ديالها كلشي. باش كنبداو اولا وقبل كل شيء بعدا نزيد لكم واحد النقطه اخرى. كاين دو ديكو بالنسبه ملي كتكون كاراريير الربع كتكون دو ديكو، اما كنهبطوا هاد لي كوييت دو بارون، زيد شويه عندي هنا خويا لي كوييت دو بارون كنعزلوه هكا، كنحاولوا ما نجرحوش اللحم. باش كنجرحوا اللحم هنا كتكون لانستالاسيون ديال لي باكتيري، اذا خصنا نديرو ديزوساج ا بلون، يعني ما نخليوش الجراحي، لان الجراحي فيها كيتانستالاو لي باكتيري، لان كل ارتيكل راه عنده مفصل مع الارتيكل الاخر ديالو، وكل ارتيكل عنده دي تيشي دو بروتيكسيون، عنده هذا الشيء هذا اللي كتحميه ما كتخليش البكتيريا تدخل. ولهذا خصنا لي زارتيكل ديالنا في الديزوساج ما يتجرحوش. قلنا ملي كتكون كاراريير كتكون عندها دو ديكو، اما الديكوب الاولى كنهبطوا هذا الرومستيك كامل كتولي عندنا الويو بوحديتها، وكيبقى لنا الكلوب او لا كويس. وكاين دوزيام ديكوب هي لا ديكوب ديالنا ديال دابا، كنحيدو غير لو فوفيلي، غير لو تران دو كوت افيك لو وي كوت ديالو، كيبقى لنا الرومستيك لاصق لنا في هذا. دابا ان شاء الله نبداو ان شاء الله بالديزوساج ديالها. شكون اللي خرجها لنا لها برا؟ صحي لي فوفيلي من برا. كنقولوا ديزوسي، كنقولوا ديزوسي، وكنقولوا هذه بالفرنسيه، وكاين اللي كيقول نسوس، كاين اللي كيقول نسمسل، كاين اللي كيقول هذا. المهم باش غادي نبداو الاول خصنا ناتاكيو لو ليشيون، لو ساكروم، هو هذا لو ساكروم، هو هذا العظم هذا. اذا باش غادي نجبدوه كنجبدوه من هنا، يمكن لك تجبدوه بحال هكا اون فورماسيون. لا ماشي منشر، شوف قبل من هذا حيد يدك، حيد يدك هذا يا خويا 5 صح؟ هذاك يعاون. لا بغيتكم نتوما تخدموا. سلام. لا شاب بخير، استفاد بخير، الله يحفظك.
حيدنا لو ساكرو. حيدنا لو ساكرو. دابا اون فا اتاكي لو ليليون. هاد العظم هذا راه كيتسمى لو ليليون. يلا غادي الكرايه. المهم كنكراطيو هنا. علاش كتكراطي؟ كيجنوي. بلال يمكن لك تاتاكي لنا هذا بلال. جيب لي شوف بلال. جبني إذا غادي نضربو هاد اليوم كنضربوه هكا نحاول ما تكونش شيء مسكر شويه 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 باش ما تزيدش هذا كيتسمى حيدنا لو ساكرو. دابا غنعطيكيو مليون. المهم هو اللي كيكون كيرسنا على اللهون. Le lilium. السميات ديال لي زوس. comme ça c'est pas grave. C'est bon, الباعي ولا الثلاثي لان تنكرتينا في الكروبسيون. فوالا هذا حيدنا لو ليون ساكرو لو ليون. دابا اون فا اتاكي نحيدو لاريني ومن بعد غادي نحيدو ليشيو. تفضل السي حيد لاريني من بعد حيدنا هاد ليشيو. ساكروم سي السباعي هذا لو ساكرو وهذا لو ليليون. ليليون L apostrophe E 2 L U M. شويه عليكم كرر مزيان. حتى الجنوي كتكرر. كامله هذا
هذه راها لاريني، حيدنا لاريني، هذه راه كتمشي لنا ستيك ولكن خصنا نبيوشيوها تنقى مزيان. هذه بارمي لي بياس دو 5 بياس دو بوش، لي بتي بياس هما كاين لاريني وكاين فوس اريني وكاين الميرلون وكاين لا بوار وكاين ميرلون ديبول. هادو سون دي زارتيكل 5 ارتيكل دي بتي ارتيكل ديال لو بوش. إذا هذه خصها تبيوشا نقيها. دابا اون فا اتاكي لو ليشيوم. ليشيوم ديال الاوس باش نخرجوا لا طون ترونش ديالنا. شيوم ليشيوم مازال نجيو لا طونش عادي من هنا، نبداو من هنا كنجيو من هنا كنمشيو هاد لوترو، هاد لوترو هذا كتمشي ندير فوس اريني. فوس اريني ربما الشيخ ممكن هذه مثلا تقدر تخرجها مع هذه من هنا. يمكن لك تخرجها ولكن هذيك كتحيدها بوحدها. دابا يمكن لك تمشي من هنا. ماذا بحثتي لمن ضلك الناس؟ حنا حيدنا ليشيوم. دابا شنو بقى لنا دابا؟ غادي نحيدو لا طرونش. دابا يمكننا نحيدو لا طرونش. ملي غادي نبداو لا طرونش، لا طرونش كنبداوها من هنا من هاد لوطري نتاع الميرلون. هشام ما نحيدوش الشق الباغي. كان يمكننا نحيدوها من هنا. اسمح لي يا شيخ، يمكننا نحيدوها من هنا، يمكننا نحيدو المرج، نحيدو هاد لو تيفيا تسمى له تيفيا، تحيد غير لو شهر ان شاء الله. تفهم هاد الطريق. ملي كنكونوا كنحيدو هنايا حاول ما تجرح لي شيء. لو نير دو جيت كيتسمى لو نير دو جيت. بسبعك، شوف بسبعك ديما بسبعك. فوالا سيرت. حيد هاد لو طوندغون هذا، طاف باش يعطيك شويه. فوالا دابا سير. يلا قدها تما كاين. لا دابا تحيد لو تيبيا. نقصد يا تمشي.
اللي كنصور فيه التيبيا. هادو التيبيا هذا اما كنبيعوه افيك اوس سو فورم ديال اوسو بوكو، او لا كنبيعوه جاري سون اوس كم دي زوس. يلا حيد لي لا حيد لي لا طونج دو طونج. حيدها بهاد الجاري سونز. لا لا طونج بوحدها. عين لا طونج بوحدها هنايا. غادي تدخل هنايا راه كاين واحد لارتيكل هنا، كاين واحد لارتيكل لارتيكولاسيون كيما باغي نحيدها الشيء من هنايا. لا الارتيكل دا طرونش باقي. فوالا هذيك لا تقريبا راه تما مازال سير خويا سير. Yeah. Prova lì. Bene. حاول ما نقش المسك باش نحافظوا على التيسيو دو بروتيكسيون ديالو، لان في لي بلي فين كيتانستالاو لي بكتيريا. هما لي بلي راه حيت مغسولين راه كيما غادي راه هادي لا طرونش لو طون دو طرونش. هاد لو طون دو طرونش راه فيه 6 ديال لي زارت. عندنا هاد لونطان ديال لا كوفرتير هادي، كاين لو ميرلون وكاين لو بوا وكاين لا غيني وكاين لا فوسا غيني، ديال 6 ديال لي زارت. حيد ليش يوسف هي لا طرونش هادي هي الساد لي زارت يقولوا غير العرب. الرجل يقول لك مال هاد الكولور حمر، مال هذا صفر، مال هذا ابيض، ما عرف راه دابا اون فا اتاكي لو فيمور. الفيمور هاد العظم هذا الفيمور. دابا غادي تحيد لي هكايا وغادي تزوج تحيد لي هذا لو فيمور. شي طرا كنت هذاك No.
حنا كنديزوسيو لو بي سي اش او ميم طون كنعرفوا لا ديستيناسيون كولينير ديالو، يعني كل حاجه من المركز بحال دابا هادي الميرلون ديالو كنقيوها وكتمشي لنا اما دي زيمانسي اما دي ستيك اولا دي بروش فهمتيني، اولا كنديروها دي كنعمروها بالكشا كنديرو دي بوكيات منها كنسمو منها دي بوكيات. لا بوار كذلك، لا بوار حتى هي بارمي لي 5 بياس دو بوشي حتى هي كتيبيلشي مزيان، وهذه كنولي متبيعها بروشيت ولا دي زيمانسي ولا دي كربونات ولا هذه لونطان. هاد لو تسي دو ترونش سميتو لونطان، هذا قاصح اما كيمشي فيونداج غنمشي غير فيونداج، كيبقى لنا لو طوندر دو ترونش هادو الخلاني كيمشي لنا لي روتي دي روتي صافي كيمشيو دي روتي من هنا السياح. هو ده شحال ديال الفيديو علاش؟ كيصورناش مزيان العرض عرفتي كيشوف ايه وما عرفت دابا شوف الفيديو هذاك شدية. باش تعرفوا هنايا الاهميه ديال الدوزان اللي حافظتوا عليه كتكون الخدمه عندكم فاسي. هذا كيتسمى لو فيمور، هذا التاي ديالو كيتسمى لو فيرتيج دو بيغون فيمور. دابا عندنا الا كانت عندنا هكا كتكون عندك كنسميوها السيميل، تولي عندنا اون سيميل هي ان الجروبه ديالنا ولا البي سي ار ديالنا بديزوسير. خرجنا قلنا لا ترونش فيها 6 ديال لي بياس، فيها لونطان يعني لو دسي دو ترونش، لا ديستيلاسيون كولينير ديالو كيمشي لنا فيونداج لانه بلو فير اصل. كاين عندنا لا بوار هي هاد لا بوار هي هادي حتى هي بارمي لي 5 بوشي لي 5 بياس دو بوشي حتى هي كتيبيلشا كتمشي لنا بروشيت. كاين لو ميرلون ديال الكويس حتى هي كتبيرجي ايمانسي بروشيت ستيك اولا تعمرها بك شويه الكفته وكتولي لنا بوبيات. كاين لا ترونش غراس، لا ترونش غراس شكون اللي سيباريها الشيف. لا خليه يوسف عاوتاني كل واحد يصوب لنا حاجه، لان هادو سون دي ديبيوتور ديالنا اللي عاد التعلم.
هذه مازال فيها العظم. هاد العظم هذا هذا العظم شي تحيد لا روتين حيدها لا روتين لا روتين هذه كتحيد حتى لا ترونش حتى لا ترونش كاس عندنا فيها 3 بارتي. كاين لا بارتي لو موفو هو هذا هو الدخلاني هذا سا ديبون على الكاليتي ديال لا كاركاس. كاين بعض المرات الكاركاس كتكون الكاليتي مزيانه وهذه يمكننا نديروها يبيلشيوها نقيوها كنديروها دي زيمانسي ولا كنبيعوها بوطا في الطاجين لان حتى هي كتكون عندها لي ميم كو ديالها بحال الجار. كاين لو بلا دو كود كاين لو بلا دو ترونش كرا هذه هي لا بارتي دي بلو توند كتمشي لنا اون ستيك. وكاين لو رون دو جي لو رون دو لا ترونش كرا هاد لو ترونش فيها هي فيها دو بارتي عندها واحد لونات كنقيوه هكذا وكتمشي لنا حتى هي اون ستيك. صافي حيد هاد لا روتين دابا سيباري لنا عاوتاني بدنا لو رون ستيك. لو ستيك كنزيدوه من هنا ما تجرحش لا سير مع المفصل. هاك شوف ملي تفحل سمع خصنا هو الاول كيعطي الطريق. قلنا ما خصناش لي بيس يتجرح. لا هذا لاهونش ديالنا. لاهونش عاوتاني فيها لاهونش فيها 3 بارتي. كاين لا بارتي كاين لي كويات دو بارون كنا نحيدو عاد المقصد دابا شتيه قلب عليه فقر عليه 70. هاد الكويت دو بارون حتى هو كيتنقى كنبيلشيو وكنحيدو له هاد لي زيكستريميتي هادو قاصر هاد لي زيكستريميتي ومن بعد ملي كذا كنبيعو حتى هو سنة. هذا كاين عندنا غيبقى لنا لو روم ستيك كنقيوه. هادي هي لا بارتي لا بلو طوندر اللي كاينه في لاكويس. هذا راه كيكلاسي في لو طوندر في الفتاوى ديالو مور الفيل. هذا راه احسن حتى من الفوفيل لان هاد لابارت هذا كيتسمى لو كور دو رومست. حتى هو كيمشي لنا اون ستيك فهمتيني اون تورنودو اكسيتيرا. كاين هنا عندنا واحد لارتيكل ديالو وهو اللونغ دو شا. عندنا باش ندخلو في لي ديال على القبول. باش نبقى لنا هنايا عندنا لا جي او لونسومبل دي جي. كاين المانوا دو جي وكاين الجيت نيرفو وكاين لو رون دو جي. سيباري لنا مانوا دو جي. الاخر شنو هو؟ شنو هو؟ هذيك لاطونس الاخرى هذا المليح هذا هو النيرف دو جي. النيرف دو جي او لا كتسمى لا كالينيت. لا كالينيت الحريفيه شنو هي؟ جملت جاري بالعظم جاري سونسوس. ولكن هذه راه مازال فيها دي زارت فيها واحد كتقسم على 3. فيها واحد البارتي فيها بيفتيك حتى هي فتيه وكاين فيها لا كاروت خيزويه ديال الطياب. كاين الاخرى فول بوغينيون ولا بغيتي ولا الفول.
لاباس هذا. بقاو كيديروا الشيف هذا الدونيسونس ديالو هذا الغوند كل ما كيصلح هذا كان بيرشاو كل ما كيمشي يدير روسي هذا كيمشي للفيونداج ولا فيونداج اصلا دابا تحيد لنا النير دو جي النير دو جي ولا تعرفوا كل حاجه باش تصلح دابا لان راه لاكويس راه اما تدير لك لاماج ولا تجيب لك لاماج هذه هي اما تدير لك لاماج او لا تجيب لك لاماج إلا عرفتي تخدمها راه كلها تخرجها هذا لو نير دو جيس هذه كتيبيلشا كتنقى هاد لابارتي هادي راها مزيانه هاد لابارتي مزيانه هاد البصريقه هي اللي كاينه هاد لابارتي هادي ملي كتيبيلشا عندنا هاد لاكاروت ها هي دير لاكاروت ديالو كاين هاد لابارتي هادي راها طون كتيبيلشا ديال فيونداشي ديال ديستيك وهاد لابارتي هادي اما بوتا في الطياب واما الطياب احسن حاجه للطياب. شنو بقى لنا هنا؟ بقات لنا لو غون دو جيت. شنو فرق؟ بقى لنا ليكويد دو روستيك هادي حتى هي هذه كتسمى ليكويد دو روستيك كتمشي لنا تيبيلشا كتمشي لنا اون ستيك حتى هي راها سياره طون كتبقى لنا هاد لو غون دو جيت اما كنيبيلشيوها كتمشي لنا اون ستيك ستيك ايكونوميك ولا لا ستيك او بوار ولا هادي اولا كتمشي لنا فيونداج ولا طاجين سونسوس يمكن نديرو منها لي زيمانسي يمكن نديرو منها لي سوتي كباب مغدور شي حاجه كتسوتيها يمكن نديرو منها سميتها لي كربونات الطيفات الصغيورين اللحم الصغيورين وكيتقلاو كذا بزاف نديرو منها صافي